السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو ليميونولوجي ديال اس 5 يعني الجهاز المناعي لاس 5 بالنسبه لاس 5. دونك سي تري بيان نديرو فيه بزاف لي بارتي. في هاد لابارتي غنبداو بدي باز وحوايج مهمين. الا ما شفتيش هاد الفيديو فصعيب انك تكمل من بعد لان نقولو فيه شي حوايج مهمين. المهم نبداو كوم ديفينيسيون كما تنبداو ديما ديال لو سيستيم ايمونيتير. شنو هو الجهاز المناعي؟ بحال قلتي البوليس تيقبضوا المجرمين. الجهاز المناعي اش تيدير؟ تيقبض لك لي ميكروب لي فيروس اللي يقدروا انفيكتيوك ويسببوا لك فشي مرض ولا يقتلوك على حسب الخطوره تاع كل واحد. المهم كوم une définition en biologie en médecine l'immunité يعني المناعه هي la capacité naturelle ou acquise. شنو نقصدو بها؟ هي القدره يا اما طبيعيا او يعني اكتسابيا. دابا نفهموا واش تقصدوا بهاد ناتورال اكيز. d'un organisme à se défendre contre des substances étrangères à des substances يقدروا يكونوا des bactéries des virus ولا des parasites. c'est très bien. كما تعرفوا il existe deux principales composants du système immunitaire. هذاك الشيء اللي قلنا ناتورال اكيز يعني الجهاز المناعي عند الانسان كاين جوج الانواع. كاين واحد تيتخلق معاه تنسميوه اني او ناتوريل كما تشوف في الجدول على اليسار، وكاين واحد تيكتسبو يعني من المحيط. حتى تيتولد وتبدا تيتخلط مع الناس اكسيتيرا مع المحيط الانفيرونمون اكسيتيرا تيولي اكيز يعني اكيز او ادابتاتيف. اكي تما او ادابتاتيف. سي تري بيان. شنو هو الفرق بين هاد الجوج؟ يعني هاد اليسر بالعربيه ليميونيتي اني او ناتوريل يعني الطبيعيه او الفطريه، وليميونيتي ادابتاتيف او اكي هي المكتسبه. سي تري بيان. فاش انت تانفيكتا تيدخل لك شي ميكروب للتاد ديالك تتخدم الانيه الاولى يعني الفطريه اللي يعني تخلقتي بها، عاد تخدم هادي. الا ما قدرت هادي والو عاد تخدم الثانيه اللي هي ادابتاتيف. سي تري بيان. ذكرتوا البال هاد القضيه. هاد ليمونيتي اني يعني جينيرال يعني اي حاجه مرضتي بها تتخدم جينيرال، ولكن هادي تري سبيسيفيك يعني الا مرضتي مثلا بالرواح فهي تدفع هي ضد الرواح. تتعرف مثلا بحال هاد كورونا هذا ما تقضي معاه المناوع والو على حسب كل واحد. المهم هو ما اختارش بزاف مي على حسب كل واحد القوه ديال المناعه ديالو. كاين اللي تيقضي عليه كاين ما تيقضيش عليه. سي تري بيان. كاينه في الاولى يعني باغيغ فيزيك. شنو هي الباغيغ فيزيك؟ بحال الميكوز يعني في المناخير ديالنا كاين الميكوز، وكاينه الجلده تاهي تحمينا، العرق ايتترا يعني بزاف د الحوايج. هادي هي الباغيغ فيزيك. با دو باغيغ بطبيعه الحال ليميونيتي ادابتاتيف ما فيهاش باغيغ. سي تري بيان. هادي ليميونيتي اني الفطريه ريبونس ديبوندون دو لونتيجين يعني ضروري خص واحد لونتيجين انفيكتاو انديبوندون باردون دو لونتيجين يعني واللي كان هو هذاك تخرج هي تخدم. ماشي خص اونتيجين كتاع باش تخرج وتحاربوا نفسه. دونك نو هنا ريبونس ديبوندون دو لونتيجين. ودابا نفهموا هاد الحوايج بزاف مزيان من بعد ان شاء الله. هاد الاولى هادي اللي هي الفطريه با دو ميموار، ولكن الثانيه اللي هي ادابتاتيف ميموار ايمونيتير. علاش هادي اش نقصدوا هادي؟ يعني هاد المناعه هادي اني الفطريه تخلقتي بها مرضتي بالرواح ولا تجرحتي مثلا اختاروا الجرحه تجرحتي ديك بلاصه الجرحه تيخرج تكون دي ميكروب تتخدم. عاودتي تجرحتي واخا نفس سميتو نفس الميكروب تعاود تخدم وتتبرى الجرحه في نفس المده باش برات المده يعني الاولى الجرحه الاولى. ولكن هاد الثانيه هادي ميموار ايمونيتير تجرحتي دخلوا جي فيروسات جات المناعه حربتهم براز كدا عاودتي تجرحتي دخلوا نفس الفيروسات تتولي يعني دوك الفيروسات كيدخلوا الطاق يعني دغيا غادي تبرا. مثلا مرضتي بالرواح اختاروا في الادابتاتيف نختاروا ما نختاروش الجرحه ما تفهموش مزيان اختاروا الرواح. مثلا مرضتي بالرواح تخدم معاك واحد 4 ايام عاد بريتي منه المره الاولى. المره الثانيه ياخذ معاك يومين ولا نهار وغتبرا منه. علاش؟ حيت ولات عند المناعه واحد الميموار على هذاك. ولكن خص يكون نفس الفيروس ديال الرواح اللي صابك انت تولي واحد المناعه ضده. سي تري بيان. ليمونيتي ادابتاتيف او اكيز. اشنا هما الخيال يعني كاين جوج الانواع. هادشي هادي اللي على اليسار فيها جوج الانواع. كاينه اميدياسيون هيمورال وكاينه اميدياسيون سيلولير. يعني ملي adaptative ou acquise à médiation humoral هنا
ار اي ام اش، هنا ار اي ام سي. نبداو باللي اليسر، اللي في اليسر اللي هي هيموغال. اشنو هما لي فيكتور؟ يعني شكون اللي تيديرها؟ بطبيعة الحال المناعة تيديروها دي السيلول، هما البوليس، دوك لي سيلول يعني قويين، هما اللي تيهاجمو الفيروس. تنسميوهم لي زونتيكور، الاجسام المضادة، الجسم المضاد، ان انتيكور. سي تري بيان، هو لي فيكتور هو اللي تيديرها. Cette réponse immunitaire se compose 4 grands étapes. يعني باش تخدم هادي تتبع دي زيتاب هادو. تتعرف داك لونتيجين اللي هو الجسم الغريب على الجسم اللي تسميوه لونتيجين. اش دير من بعد بروليفيراسيون كلونال، يعني تبدا تكتر. ديفيرونسياسيون ديال لانفوسيت بي، هادي لانفوسيت بي اون بلاسموسيت ما نعرفوا شنو هو. المهم ديفيرونسياسيون يعني بداو يكتاروا يتحولوا، المهم وعطيونا سميتو فورماسيون دو كومبلكس ايمون. هاد لي لانفوسيت بي اللي من بعد تيوليو دي بلاسموسيت تيعطيونا لي زونتيكور اللي دايرين بحال ايكغيك. هاد لي زونتيكور بحال ايكغيك اللي هما الاجسام المضاد. دونك شكون تيولد ليا لي زونتيكور؟ لي لانفوسيت بي بعد ما تيتحولوا لبلاسموسيت. سي تري بيان. كاتريام ايتاب هي فورماسيون دي كومبلكس ايمون. اش تقصدوا بكومبلكس ايمون؟ عندك مثلا واحد الجرثومه وعندك هاد لونتيكور. الجرثومه تتلصق مع الانتيكور، تلصقوا مع بعضياتهم، هذاك هو تيتسمى لو كومبلكس ايمون، المركب المناعي. تبداو تيتحاربوا الكومبا شكون بيغلب. سي تري بيان. دابا نشوفوا لا على اليسار لي ميديسيون سيلولار. شوف كي سيلولار لانفوسيت تيخدموا فيها لي لانفوسيت اللمفاويات، وهاد اللمفاويات فيهم بزاف. المهم اهم حاجين هما التي، وفيهم دو غران كلاس. كاين الكلاس لانفوسيت تي سيتوتوكسيك تسموها تي سي يعني القاتله، تيكون على الكور ريسبتور سي دي 8، نعرفو هادشي من بعد اون ديتاي. وكاين السيول تي ديد، انا هادو تيساعدو هادو اللي تيساعدو بي باش انهم يديروا المناعه كونتر واحد اللي اسم باراسيتير ولا شي فيروس ولا اكسيتيرا. المهم سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتو. ندوزو دابا لي سيلول لي اوتر اكتور دو سيستيم. يعني شكون هما هاد البوليس اللي هما لي سيلول اللي تيديروا ليا تيحافظوا على الجسم ديالي، تيخدموا في المناعه بطبيعه الحال. كاينين ديال ليمونيتي اني وكاينين ديال ليمونيتي ادابتاتيف. ها هما ديال ليمونيتي اني حفظوهم وعقلوا عليهم. كاينين لي ماكروفاج بالعاميات، لي سيلول دندريتيك، لي سيلول انكا، هادو لي بلاكيت وهادو ماشي تيدور بزاف. كاين ال سي اللي مهمين هما لي سيلول دندريتيك والماكروفاج والسيلول انكا. وكاينين هادو اللي تشوفوهم نيتروفيل، ايوزينوفيل، بازوفيل، اللي تيتسموا دي غرانيولوسيت او بولينيكليير. علاش تسموا بولينيكليير؟ فيهم بزاف النقاط، يعني بزاف النوايات كما تشوفوا هنايا. ولا غرانيولوسيت فيهم بزاف لي غران، تسموهم لي بيتي. المهم كاينين 3 الانواع. سي تري بيان، ندخلوا في الكرات البيضاء هادو. وفي ليميونيتي ادابتاتيف كاينين لانفوسيت بي اللي تيعطيوني لي زونتيكور كما تشوفهم ندير بحال ايكغيك بحال الفراشات هنايا. وكاين لانفوسيت تي تعطيوني دوك دو تيب، الهيبر والاخرى تي سي القتيله اللي قلت لكم بحال. سي تري بيان. وكاينين وحدين تيخدموا هنا وهنا. كاينين انكا تيوز لانفوسيت تي كاما. المهم شي تيب هذا اون ديتاي هادشي دابا نفهموه من بعد ان شاء الله. المهم عقلوا فرقوا ما بين الادابتاتيف وليني، لي سيلول اللي هنا واللي هنا باينين، ماشي شي حاجه صعيبه. سي تري بيان. منين تيجيونا هاد السيلول؟ يعني شكون تيولد ليها لي بوليس؟ تيولدوهم لي واحد الفينومين يتسمى لا لوكوبويز او لا لانفوبويز، ابلي بارفوا لوكوسيتوبويز. شو هاد التسميات؟ المهم المعنى واحد واخا كاينين بزاف التسميات. هي لا فابريكاسيون ديال لي لوكوسيت او غلوبول بلون، يعني الكريات البيضاء اللي تسموا كذلك لوكوسيت. سي تري بيان. ها هما كيما تشوفوا معايا تكون عندي ان سيلول سوش، ها هي سي اس اش، ان سيلول سوش هيماتوبويتيك. تقسم لجوج، تتقسم السي اس ال اللي هي سيلول سوش لامفويد. لامفويد تتقاد ديال اللمفاويات، ها هما كاين لي ال بي لامفوسيد بي، ال تي دوك اللي قلنا قاتله، ال تيود اللي هربر ما بقيتش عقلت. المهم ولي سيلول كا. سي تري بيان. ناتورال كيلر هادو انكا. وكاين ان بروجينيتور مويلويد، هادو تعطيوني اش الكرات البيضاء اللي هما هادو غرانيولوسيت نوتروفيل، غرانيولوسيت ايوزينوفيل، غرانيولوسيت بازوفيل. هادي تتسمى تا دي بولي نيكليير ماشي غرانيولوسيت. سي تري بيان. دونك تعطيني السيلول ان دندريتيك. وكاينين لي مونوسيت تما تحولوا الماكروفاج.
المهم بالعاميات، وهادو ستيل بغيتي كيقدر البلزاميات باللغه العربيه يقدر. المهم كما تكونوا فهمتوا هادشي ساهل مش صعيبش، يعقلوا. حنا عرفنا دابا منين جبنا هادوك لي ستيلول وعرفنا الانواع د المناعه شحال كاينين. دابا غادي نعرفوا لكن قلنا كاينين جوج ادابتاتيف و اني، وادابتاتيف فيها جوج تنقسم لجوج ايمورال و سيلولير. سي تري بيان. دابا غادي ندوزو لي زورغان دو سيستيم ايميتير. شنو هما الاعضاء اللي يلعبوا دور في المناعه ديال الانسان؟ كاينين جوج. كاين لي زورغان لانفويد بريمير اي سكوندير. كتشوفوا معايا لي بريمير تيتسموا كذلك سونترو. كاين التيموس ولا لا موال اوسوز، النخاع العظمي. ها هو لي تيموس والنخاع العظمي كما تشوفوا معايا كاين في الفخذ وتيكون حتى في الورك هنايا في الحوض، وكاين شويه بارتي في الكران في الجمجمه. داك النخاع العظمي هو فين تيتقادوا ليا دوك لي سيلول اللي شفنا دابا كاملهم، سيلول ايماتوبويتيك. هي اللي تعطينا يعني في هاد العظمه هادي تيخرجوا كاملهم الكريات البيضاء من هنايا ولا من هنا الحوض ولا من الجمجمه ايتترا. المهم بزاف تيشوفوا الاعظام اللي فيهم النخاع العظمي هنا في هاد الراس ديالو. سي تري بيان. تما تيتقادوا وتمشيو في الدم كدا. المهم ايتترا لي زورغان ديال لانفويد سكوندير و بيريفيريك. كاين لاميغدال فيسو لامفاتيك بي ا ال تي. شنو هو بي ا ال تي؟ كتبان لكم هنا تيسيو لانفويد اسوسيو ميكوز و جي ال تي اللي في الاخر هنايا تيسيو لانفويد دو تيب ديجيستيف. وكاينه لاغات الطيحه لي غونغليون ديال بحال الصدافي. المهم سي تري بيان. ردوا لبا واحد القضيه المعلومه نقول لكم هنا. هادوك لي لانفوسيت بي اللي شفنا اللي تعطيونا لي زونتيكور تيتقادوا هنايا في لاموال اوسوس، تيكبروا تيتقادوا تما وتينضجوا تيديروا كلشي تم. ولكن هادوك لي لانفوسيت تي دوك التي القاتله وداك الهضره تيتقادوا حتى هما في العظم، ولكن تيكبروا تيديروا ليديوكاسيون الى ماتوراسيون في التيموس. تيمشيو للتيموس بيان سور باغ دي فيسو داكشي ديك الهضره ما نديروها اون ديتاي. المهم حنا عرفنا فين تيكبروا فين تينضجوا، تيتقادوا تما تيمشيو تما تينضجوا. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. كندوزو الفيديو ديال اليوم. فيديو قادم ان شاء الله نجي نشوفوا نديروا فيه شي حاجه اخرى مهمه في هذا الكور هذا. تنعطيكم داكشي باختصار اللي مهم اللي تحط في ليكزامان وكثرت الهضره نديروا بها. الى اللقاء.